السلام عليكم الأصدقاء. هذه هي لائحة المنتخب الوطني المغربي اللي صرح بها وليد الركراكي قبل قليل. كاين بزاف ديال المفاجآت، بلا ما نحرق عليكم المراحل كملوا الفيديو حتى الاخر وشوفوا التصريح ديال وليد الركراكي. ديال الرجاء، رضا تكناوتي ديال الوداد، ومنير خجوي ديال الوحدة السعودية. عندنا les défenseurs centraux غيكون اشرف داري ديال ستاد بريستوا، عندنا سامي ماي ديال فيرنشفاروس في Hongrie، جواد ياميك ديال فايادوليد، رومان سايس ديال بشيكتاس، وعندنا بانون ديال قطر كلوب في قطر. عندنا les arrières latéraux غيكون ان شاء الله اشرف حكيمي ديال باريس سان جيرمان، نوسير المزراوي ديال بايرن ميونيك، حمزة المساوي ديال بركان، وعندنا يحيى عطية الله ديال الوداد بيضاوي. عندنا les milieux de terrain يونس بيلاندا ديال ادانا ديرميسبور في تركيا، سفيان امرابط ديال فيورنتينا، يحيى جبران ديال الوداد، عبد الحميد الصابيري ديال سامدوريا، الياس الشهير ديال كوينز بارك رانجرز، امين حاريد ديال مارسي، سليم ملاح ديال ستاندارد دو ليج، وعز الدين وناحي ديال انجي. عندنا les ailiers، عندنا حكيم زياش ديال تشيلسي، منير حدادي ديال خيتافي، سفيان رحيمي ديال العين اماراتي، عندنا زلزولي عبد الصمد ديال اوساسونا، زكريا بوكلال ديال تولوز، وسفيان بوفال ديال انجي. و les attaquants عندنا ايوب الكحبي ديال اتاي سبور، غيان ماي ديال فيرنشفاروس، يوسف الناصيري ديال سيفيا، ووليد شديرة ديال باري في الطاليان. Donc voilà les لعابه واحد. من بعد ما شفنا la liste، بصراحة بزاف ديال اللاعبين كنت متوقع انهم غادي يكونوا، وشي لاعبين ما كنتش متوقع انهم غادي يكونوا في la liste، خصوصا في اللعابه ديال البطولة. بلا ما نقول السميات ديالهم، ما نقصت من حتى شي لاعب. مهم انه الحمد لله ما كاينش في اللائحة. ومع هاد الضجة اللي وقعت على حمد الله وانه اعتذر للجامعة ومع ذلك ما كاينش، واش في نظركم ان حمد الله ما يستحقش يكون في لائحة المنتخب المغربي، مع انه يقدر انه يزيد بالمنتخب للقدام؟ كنعرفوا الامكانيات ديال حمد الله. فكنتمنى تشاركوا معنا الاراء ديالكم في التعاليق، وشكرا على المشاهدة. كنتمنى انكم تشجعونا ب j'aime القناة و subscribe وفعلوا الجرس باش اي حاجة توصلكم ان شاء الله بسرعة. والسلام عليكم.